سلام، وش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف بزاف. المفيد والحاصل، انا كي نجي ما نجيش بيديا فارغين، جيت باش نديكم معايا جولة لساحه شهداء، زنيقه العرايس. فيديو تاع اليوم ما تراطيوهش، ولي تسقسي عليا دائما اني حاضره في cuisine مريومه بي على الانستغرام، H24 تلقاوني في الانستغرام، les stories، les bons plans، اني دايرة حاله في الانستغرام. نعاودو نولوا الفيديو ديالنا. قلت لكم ديتكم جولة في زنيقه العرايس وساحه شهداء، وتشوفوا واحد ال solde اللي راهو داير حاله، الماعن، الحوايج، الفراشة وداير حاله، surtout هاد les moules 1000 فرانك الوحدة، بزاف هايلين. déjà طيبت بيهم وغسلتهم، ما يحولوا ما والو، 1000 فرانك برك تاع mini tarte. شوفوا انواع من نوع، تشوفوا نوع تنساو خوه. انا شريت تانيك تاع les tartes، mais ما شريتش هاد الموديل، شريت موديل اللي تقدري تفتحيه. وهادو ما تاع الفراش 50,000 برك. يا البنات، نقول لكم حاجه، انا جزت عليهم، قلت نروح ونعاود نولي نشري منهم، والله غير كي وليت نسيت ما شريت، قعدوا في قلبي. imagine 50,000 برك البنات، وهادو les ballerines غير 35,000. شتو مريومه تجيب لكم غير les bons plans. هادو ما 35,000 les ballerines ملاح، اشروهم وخبوهم للصيف، surtout اللي راهي تجهز، ما تراطيش هاد البرومو راهو داير حاله في ساحة شهداء وزنيقه العرايس. نجوزو les vestes تاع الكراكو غير 400، 200. القفاطن تانيك كاين بزاف عرايس ما يقدروش على يشرو حاجة تكون غاليه، روحي شري من عند هاد la veste وشوفي كاش خياطة تخيط لك سروال شلقه وديري احلى كراكو راح تتصدري به. نولو دوكا الفراش، كاين les tapis، كاين les sangliers غير 100,000، وهاد المخايد باقي 30,000. انا شريت هكذا لوليدي 30,000، هادو normalement 30 والكبار 50,000 normalement، لا ما نسيتش. même الكوفرتات ب100,000، قلت لكم رخيدهش. وهاد les tapis غير ب20,000، هادو les petits sangliers ولا واش يقولوا لهم، غير ب20,000. شوفوا شحال شابين. وهادوك الطوال تاع الكوزينه، ما نكذبش عليكم والله ما ساومتهم، نسيت. المفيد والحاصل، شوفوا هادوما غير 20,000، شابين. même هادو les fantaisies تاع الذهب، هادو شغل fantaisie، شحال هايلين، ما يحولوا ما والو، en plus رخاص. وهاد السوايع كاين ب100,000، normalement 100,000، انا شريت. même هادو ما تاع العرايس، قلت لكم راهم دايرين ال solde في ساحة شهداء وزنيقه العرايس. اللي عندها بنتها راهي تجهز ولا خوتها ولا صاحبتها، هاد la vidéo partagez مع صحاباتك. ونجوزو لهنا les tabliers 50,000 normalement، وهاد les pyjamas 100,000، 120، ça dépend نتيا واش حبيتي. شوفوا شحال شابين، قلت لكم occasion ما تراطيوهاش. وهادو راهم دايرين حاله، اللي لبستهم انا لحد لي هادوك اللي يجيو فوق قفاطن واقيل 900,000. même هاد القفاطن تشوفوا راهم رخاص، 250، 300، 600. شوفوا العرايس، تقدري تشري واحد منا وتتصدري به، خيات العريس، العروسه، الصحابات، الجبب راهم دايرين حاله. ان شاء الله نعاود ندير لكم فيديو ونحط لكم مشترياتي. شوفوا هذه شحال شابه، هذه normalement 900,000 عباية هذه ولا غير 900، شحال شابه، بزاف شابه، 900,000. هذا normalement الحانوت هذاك اللي اسمه نور اند نور ولا نور ونور، هذا هو normalement، هذا هو ياك. شوفوا هاد القفاطن، mais قدامكم خير، نتوما روحوا واش قاولت من ساحة شهداء وزنيقة العرايس تلقاو. sinon هاد les boîtes تاع الحلوى اللي خرجوا جدد، هادو ما قال لي باقي 10,000 الوحدة. شوفوا شحال شابين، حاجة جديدة présentable تقدري تحطيها. وزيدوا هادو تانيك واش يقولوا لهم يا ربي تاع les boîtes. شوفوا les boîtes تاع الحلوة، كاين هادو كاين اخرين. هادو عبالكم وين شتو؟ هذاك Tom and Jerry تاع ساحة شهادة، en face ليه، en face ليه تلقاو هادوما les boîtes. هادوما واقيل 5000 الوحدة. même سنيوات هادوك كاينين، كاين هادو ما 5000 الوحدة، بزاف هايلين. هادوما في زنيقه العرايس، قلت لكم en face هذاك اسمه Tom and Jerry، هذاك تاع يبيع حوايج تاع دراري، هذا راه en face ليه. sinon كاين تقاشر 3 ب10,000، صورت لكم كلش. نجوزو دوكا لهادو، هادو ما قلت لكم 20,000، كاين زوج، واحد يبيعهم الفوقه وواحد لتحت. هذيك اللي تحتاني اللي عنده بزاف شابين. غير ب20,000، 20,000 هايلين. même اشري من دوكا وخبي رمضان ان شاء الله، كيما انا ندير، انا نبدا نشري من دوكا ونهار رمضان ان شاء الله نبدا نخرج الفراش، نبدا نخرج الماعن. شوفوا هاد ال tapis شحال شباب، même هاد القفطان عجبني شحال شباب، جاي في ال vert، كاين vert كاين صفر كاين احمر. هذا normalement 350 ومن الفوقه 200، وهادو جابادور 280. هاد les robes 200,000 جبب، كاين 100,000 كاين 80,000. قلت لكم بالاكو تعطيو هاد البرومو. وهذا اللي يبيع دوزان تاع الكاطو من تحت هادوك قدام المترو هادو يبيعهم. صورنا هكذا شويه. على كل حال رحت انا وماما شرينا شوية دوزان، هادو تاع الحلوة اللي مخدومين les fleurs، وقيلا 10 ب25,000 ولا غير نسيت. وهذا الورد اللي راهو داير حاله، اللي راهو tendance، اللي راهو يتحط partout، في الحلاوي، في les chocolats، في هادوك les Ferrero وهادوك جدد، هادو 60,000. هذا اللي يبيع رخيص، هذا يبيع رخيص. هادوك الوردات غير 18,000، بزاف شابين. شوفوهم هاد الورد الاحمر، déjà انا شريت انا وماما وكانت عندنا مناسبة زواج في العائله. ان شاء الله ن partager معاكم الفيديو واش طيبت انا وماما الحلوة، واش لبست، عاد من لبس، عاد من رحت الحفافه. même هادو les papiers ماما شراتهم تاع ال rose، هادو ما شراتهم ماما. ولا هنايا نجوزو تاع دراري اللي حيختنوا ولادهم، اللي عندهم العراس، الحفلات، جابادور تاع دراري هادوما ب400,000. انا شريت وليدي واحد كاراكو. ان شاء الله الفيديو الجاي ن partager معكم وتشوفوا. على كل حال قلت لكم كان عندنا عرس جاز ما شاء الله، ربي يهني جميع واحد، جميع واحد وجميع وحده. المفيد والحاصول هدرت بزاف، لا غالب واش نديرو، لازم نهضر باش تفهموا وتسمعوني. هذا الحانوت جاي في القواس، يبيع غير عفايس تاع دراري، البنات ودراري، جابادور، البرانس، les robes kabyles، الكراكو، كاين كلش. شوفوا هذه ال kabyle شحال شابه، شريت وحده لوليدي، شوفوا شحال شابه. mais المفيد والحاصل شريتها لوليدي mais ما لبستهاش. تشوفوا العرس هكا ولا بالكم العرس تجرو من شغل لبسي نتيا راكي مليحة، ما لبستهالوش. على كل حال والله ما لبستهالو. شوفوا هذا الطبق تاع الحنة شحال شباب، يهبل يهبل يهبل. قلت لكم زنيقه العرايس راهم دايرين promotion، كلش بال solde. ولا هنا تاني كهدوك الطوابل يبيعوا المساسك، يبيعوا كلش. ونجوزو لهنا هذا اللي يبيع les robes، هذا اسمه نور اند نور، جاي في القواس. هذه la robe ماما شراتها غير 250، شحال شابه، كي لبستها ماما خرجت top top. قلت لها ماما الله يسهل عليك، تكون عندك مناسبة نجي نديها لك. هذه هي، شوفوا هدايا نور اند نور 250، هادو كاع les robes 250. même هادي تاع veste كاراكو ب la robe كاراكو 800,000، normalement 800. كاين les tailles الكبار تانيك. شوفوا في الغوش شحال شابه، بزاف شابين. شوفوا المهم ننصحكم بحاجه، اللي رايحة ساحة شهداء ولا زنيقه العرايس ما غير تدي الشكاره تاع دراهم وروحي، ما عندكش دراهم قعدي في دارك سيداتي، ما توجعيش قلبك. راني نهضر بالعقل parce que راني ندير المونتاج تاع الفيديو على وحده تاع الصباح، وليدي راقد في يدي وانا ندير لكم المونتاج تاع الفيديو. ان شاء الله باذن الله من نهار اليوم ما نزيدش كاع نغيب عليكم. واللي تسقسي عليا واللي تحوس عليا تروح في الانستغرام، اكتبوا cuisine مريومه بي كيما راهو كاتب هنا في القناة ديالي، هذا cuisine مريومه بي. روحوا الانستغرام وكتبوا، قولوا لي انا جيناك من اليوتيوب، اي حاجة تحبوها ولا كاش سعر ولا ابعتوا لي نجاوبكم. يعني شوفوا هذه شحال عجبتني، شابه شابه تهبل ما شاء الله. ماما قلت لها ان شاء الله événement جاي ان شاء الله نجي نشريها، هذيك الشابة تهبل. الواحد برك يخبي دراهم ما يروحش هكاك قلبك يوجعك. هادو هما même الطبق، عندك خوك ولا لوسك ولا ما على باليش اكي حابة تعاوني في الجهاز باش يدير لمرتو، ما عليك غير صحتو. هذا شوفي شحال شابين هادو 150 normalement ولا 350، والله ما نكذب عليكم نسيت. شوفوا شحال شابين المصحف، même الهدايا للعروس شابين. وهاد الحانوت تاع les fantaisies، شوفوا على بالي بلي كامل دوكا ما وليناش نقدروا نشرو الذهب، mais ال fantaisie on dirait pas fantaisie، شغل الذهب. شوفوا شحال شباب، تقدري صح تدي حاجة معاك تاع الذهب والباقي شري fantaisie، والله ما تلبسيهم. شوفي هادو مثلا تاع الحنة، قلت لكم تاع العروس ولا تاع الختان. شوفوا هذاك ال bleu شحال شباب، ماما راح تقساتو شحال شباب. même ال kabyle، شوفوا ال kabyle شحال شباب، هذا اللي دير حنة قبيليه ولا ما عليها غير هذا الطبق يهبل. même لهنا شوفوا المصاحف، هادو ما les cadeaux العروس تقدر تدير، هادو ما les cadeaux. لواساتها ولا سلافاتها، ولا تقدر دير cadeau هكا ورخاص وحاجه présentable، en plus قران، كل ما تقرا كي تدي اجر معاها. نجوزو هاد الكيسان. شوفوا، مع الاول رفدتو 10 7000، هذا رفدتو عاود حطيتو، شغل ما درنا والو يتكسر. كاين الاخر هذاك تاع بلاستيك مليح. ولا هنايا الطبق تاني، تشوفوا تاع ال kabyle او جاي يناير، اللي تحب دير قاعدة الله الله بطبع بالشان كما يقولوا مع الكار صحتو هذا، روحي تشري هادوما الطبق شحال شابين ورخاص هادوما في ساحة هذا. même الخواتم الفضة كلش تلقايه، قلت لكم même الفضة كاين وبرخيصه. شوفوا، تروحي واش تشري واش تخلي. même هادو les assiettes، تشوفوهم تبانو تاع الزجاج، هما لا لا تاع بلاستيك، غير ب5000 و10000. مليح كي تكون عندك quantité ولا اصحاب المشاريع اللي يحبوا هكا بلاستيك مليحه، 5000 10000، mais ديري حاجة باردة ماشي حاجة سخونه، bien sûr شلاضه، les fruits. وهذا تاني كلي يبيع نحاس. شوفوا شوفوا، الله الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هادوما جاي في القواس و en face ليه bien sûr يبيع les gâteaux. هذا واقيل 70,000 الكيلو تاع sablé normalement. المقروط، البنيون، تكون عندك عرضه ولا بلا ما تروحي طيبي، على بالنا الكاطو يشد اليد وتغنجي، يقول ماعن يا اختي روحي سحتو هذا دي باطا يعمرها لك. واش نقول لكم، ان شاء الله يكون عجبكم فيديو، ما تنساوش تابونيو.